بسم الله الرحمن الرحيم الله وإذ ابتلى ما شاء الله. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. سبحان الله. أحسنت. اللهم زد يا أخي يا صديقي. وعجبنا زادك الله حسنا وجمالا. ما شاء الله يا شيخ.
شاء الله. بارك الله في صوتك. حياك الله. ما شاء الله. قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. ما شاء الله. تنسيك به فن أصيل. ما شاء الله. الله أحسن. وجعلنا البيت مثابة وأمنا واتخذوا من مقام ما شاء الله. أحسنت. حلاوة. هذا جمال. ما شاء الله. ما شاء الله. نسيك به فن أصيل. الله. وعيدنا وعيدنا
نفسا من همي. ما شاء الله يزيد. ما شاء الله. أحسنت. بارك الله في علمك وفي صوتك. وجهك درجة درجة. الله الله الله. وعهدنا مقام حجاز جواب. ما شاء الله ما شاء الله. زادك الله حسنا وجمالا يا شيخ. ما شاء الله. بارك الله في صوتك. حياك الله. وإذ يرفع الله ما شاء الله. ربنا تقبل منا يا رب العالمين. آمين. مقامنا هاون. ما شاء الله. جميل جميل. ما شاء الله يا أستاذ. حياك الله. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل. الله الله. وإذ